السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم ويا رب تكونوا بخير. الزمالك يتعادل مع المصري 0-0 وبسيره، ولاعبي الزمالك يضيعوا فرصة مهمة جدا للفوز بالثلاث نقاط وللتواجد في صراع المقدمة على الدوري. المباراة كان بالإمكان في رأيي الفوز بيها، وكانت قريبة جدا للفوز، وحالة لعيبة الزمالك كانت في الملعب أحسن. بس أنا في رأيي عدم القراءة الفنية الجيدة من المدرب ورعونة بعض اللعيبة هي اللي تسببت في التعادل في ماتش أنا شايفه إن كان في المتناول، لأن كان باين جدا إن أنيس بوجلبان وباين جدا إن فريق المصري ومدربه أنيس بوجلبان نازلين خايفين وعاوزين بأي طريقة يعني ما يخشش فيهم جون. عرفوا يطلعوا بتعادل كويس، عرفوا يخطفوا جون اهلا وسهلا، وده اللي حاولوا يلعبوا عليه، ان يلعبوا على التحولات ويلعبوا على الجناح بتاعهم عبد الرحيم دغموم الجزائري. جناح قوي جدا وجناح كويس، وكان هو مصدر الخطوره، وبيساعد معاه عمرو السعداوي الباك الشمال من الطرف من الوينج الشمال، ومع اللعيب مع صلاح محسن اللي هو كان راس الحربة. وكان صلاح محسن دايما الكام كرة اللي كان ممكن يبقى فيهم خطورة كان بيقف تمركزه غلط، ان هو كان بيتمركز في الاوفسايد. وعواد مع كده عواد انقذ كرة او كرتين منه فيها كرة يعني كرة كانت خطرة جدا اللي هي عملت بند وعواد انقذ. المهم الزمالك للاسف، يعني انا في رايي ان كان نقطتين مهمين جدا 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 احملهم بنسبه كبيره جدا لبيسيرو وبعد كده للاعبين، لان طبعا لازم اللعيبه برضو يتحملوا جزء. عموما بيسيرو لعب بالطريقه المعتاده اللي اتعودنا عليها، اللي هي 3-4-3 او 5-3-2 ايا كان بقى بمسمياتها. المهم لعب بثلاثه ورا، لعب بحسام عبد المجيد والزناري وصلاح الدين مصدق، ولعب في اليمين عمر جابر، في الشمال محمد حمدي، ولعب بارتكاز بدونجا مع عبد الله السعيد ومحمد شحاته، وقدامهم ناصر منسي، وفي الجنب الشمال في الوينج الشمال كوينج صريح المفروض كان مصطفى شلبي. الطريقه كان محمد شحاته كان بيركز اكتر على اليمين، ان هو في مكان الوينج اليمين بيعمل جبهه مع عمر جابر، والمفروض الناحيه الثانيه حمدي مع مع مصطفى شلبي. الطريقه بانت وبانت قوي ان المصري بيلعب تحت الكوره، والمصري هو اللي بيلعب يعني بيلعب على تحولات وسايب الزمالك، يعني استحواذ الزمالك اكتر وخطوره الزمالك اكتر. فانت كان المفروض حاجه من الاثنين، يبقى فيه تحفيظ وتغيير تكتيكي وتحفيظ للعيبه، ان الثلاثه اللي بيلعبوا ورا ما يبقوش ثابتين في اماكنهم، ان كان لازم واحد فيهم من الثلاثه دول يعرف يأدي دور مركب في الملعب، ان هو يبدأ يخش في خط الوسط ويعمل اضافة في خط الوسط، يبقى اضافة عددية في خط الوسط، على اساس ان انت تبدأ تفتح ثغرات في الدفاع المتكتل قدامك بتاع المصري. انما الثلاثة كانوا ثابتين ورا، ومع كده كانوا بينضربوا بكور من ظهرهم، في كور فيها 3 اوفسايد، وكانت الجبهة بتاعت عمر جابر انضربت برضو في كذا لعبة مع دغموم ومع عمرو السعداوي. فيعني لا، في مشكله في الفريق، في الوقفه التكتيكيه بتاعت الفريق، في مشكله في التمركزات، في مشكله في قرايه الملعب من المدرب. يعني كان بيلعب بقى ناصر منسي النهارده لعب ماتش من احسن ماتشاته. محمد شحاته ضيع فرصه ما تضيعش، بس كان من احسن الموجودين في الماتش. يعني محمد شحاته في الكره اللي هي في الشوط الاول اللي رقص الجون ورقص سردباك، وبعد كده محمود جد حارس المرمى، وبعدين بعد كده جه يحطها بقى. يعني كان عاوز يتقل شويه في يلعبها لحد، ولو ملاحظ ان اللي هيلعبها له اوفسايد يتقل على الكوره، لان خلاص كان انفراده، كان قدامه المساحه ان يقدر يركن الكوره ويوجهها في المرمى كويس. دي كوره. في الشوط الثاني برضو مصطفى شلبي عمل لعبه كويسه من الوينج الشمال، وخد مشوار حلو، ورجع بالكرة لدونجا على حدود ال 18. دونجا بدل ما يوجه الكرة ببطن رجله ويوجه الكرة كويس جدا في الجون، اي توجيه في الجون جون، راح شايطها يعني بدون تركيز خالص، الكرة طلعت عالية بغرابة شديدة جدا. بعد كده ناصر منسي جاب جون من احسن اجوان، يعني من احسن اجوان الموسم للاسف، بس اتلغى علشان في لمسه يد، وفي فعلا لمسه يد عليه، رغم ان رقص مره والتانيه وحط كرة وجه الكرة ولعب الكرة في المقص.
وناصر منسي كان اغلب الكور العاليه واخدها، بس للاسف ناصر منسي ما كانش يلاقي مساعده. يعني كان ناصر منسي بيتميز ان هو كمحطه وبيتميز بضربات الراس، فمحتاج الجبهات تشتغل ويبقى في كروسات، يبقى في كروسات على طول ليه عشان تستفاد منه. جينا في الدقيقه 75 راح جاي بيسيرو عامل تغيير، راح مطلع ناصر منسي احسن لعيب في الفريق واحسن لعيب في المباراه انا في رايي الشخصي هو محمد شحاته يعني، وطلع عبد الله السعيد، ونزل سيف الدين الجزيري ونزل ناصر ماهر. سيف الدين الجزيري يعني كان نازل مش فايق، هو سيف الدين الجزيري بحالات يعني، انا حسيت ان هو نزل على بال ما هيبدا يفوق الماتش خلص في الربع ساعه. وناصر برضو ناصر نزل ما قدرش يقوم بدور عبد الله السعيد. عبد الله السعيد ما كانش احسن حاجه النهارده، بس عبد الله السعيد بيقدر يغير لك الملعب في لعبه، بيقدر يعمل لك اسيست يوصلك للجون. فعبد الله السعيد لو قادر يقف على رجله لا غنى عنه بامانه في الكواليتي الموجود دلوقتي. طب ليه ما نزلتش ناصر؟ يعني انا في رايي ليه ما نزلتش ناصر ماهر او سيف الدين الجزيري وكنت سحبت واحد من السردباكات ولا يكن الزناري؟ يعني كان لازم تسحب واحد من السردباكات دي. بقى عملها امتى؟ عملها في اخر الماتش خالص، راح ساحب الزناري في اخر الماتش خالص، راح بدا بقى عاوز ونازل ايشو. وبعد كده مصطفى شلبي اصيب بقى في الوقت الضايع خالص. في الوقت الضايع مصطفى شلبي اصيب، راح منزل مكانه محمد عاطف، وطبعا كان الماتش هرب من الزمالك للاسف. فانا احمل بامانه يعني مفيش كلام كتير يتقال، انا احمل عدم قرايه الماتش البسيرو. ما ينفعش، لازم يبقى عندك مغامره ولازم يبقى عندك قرايه ملعب، ولازم انت ماتش لازم معروف ان ما يقبلش الاسم على اتنين. انت عاوز تكسب 3 نقط ولاقي فرقه قدامك تعتبر مستسلمه وملاش انياب حقيقيه عليك، مستني ايه؟ لازم تغامر. لا موقف لي 3 ورا ليه؟ اسحب واحد منهم ونزل واحد مكانه كمان. طالما انت ما عندكش المرونه التكتيكيه ان مثلا صلاح مصدق ينفع يخش خط الوسط فيعمل لك زياده عدديه، ما عندكش المرونه ديت في اللعيبه، اسحب واحد فيهم. كان لازم تسحب واحد فيهم وتنزل. وكنت ممكن تلعب باتنين رؤوس حربه، كنت ممكن تلعب بسيف الجزيري مع ناصر في الاخر ويتلعب لهم كروسات. يعني واحد زي عاطف ده كان نفسي اجربه من بدري، على الاقل ممكن يرفع، يبقى فيه كروسات بتترفع، لان كانت الجبهه اليمين عندنا تعتبر ميته. يعني كان محمد شحاته المفروض هو اللي بيلعب وينج يمين، كان ساعات هو بتبادل كده هو وعبد الله سعيد مع عمر جابر. في نفس الوقت كمان انت لما كنت مثبت الثلاثه ورا، الثلاثه اللعيبه السردباكات ورا، المفروض الجنب اليمين زي عمر جابر وزي محمد حمدي دول زي بيشتغل وينج باك، هو لا اشتغل وينج ولا اشتغل باك. يعني عمر جابر كان فيه كور كتير جدا بتتلعب من وراه، وكان فيه ثغره من وراه، وفي نفس الوقت يا دوبك على استحياء كده في الشوط الثاني في الكره اللي عملها تشيب من فوق محمود جاد، والكره ثانيه اللي عمر جابر بدا يلعب. بس احنا ما شفناش كروسات كتير الواحد زي ناصر نستغله. عموما قدر الله وما شاء فعل، واللي هو الماتش انتهى كده يعني خلاص امر واقع. برضه فاضل 5 ماتشات، لازم الفرقه تحط في دماغها ان ال5 ماتشات دي بقى ماتشات كوس، سواء هما ولا بيسيرو. اعمل اللي عليك بقى واكسب، وايا كان بقى نتيجه الفرق الثانيه، واعمل اللي عليك وخلاص. ال5 ماتشات اللي باقيين لك، وطبعا ماتش نهائي كاس ده قصه ثانيه معروفه طبعا. نتمنى بقى ان بيسيرو يتعدل شويه، لان انا بصراحه لغايه دلوقتي مش عارف اقتنع بيه. انا بتكلم بكل صراحه، من ساعه ما جه انا مش عارف اقتنع بيه، وان انا اشوف ليه اي بصمه ولا اي لمسه تكتيكيه على الفريق ولا اي تطوير للفريق ولا اي جمل بتتلعب. عموما حصل خير، وان شاء الله ربنا يكرم الزمالك الماتشات الجايه ويتحسن المستوى ونرجع للانتصارات تاني. وان شاء الله نتقابل بقى في وقت تاني يكون الزمالك فيه احلى وباذن الله، ويكون النتائج احسن من كده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.